السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا الدكتور صابر الصرفندي، استشاري الأمراض الباطنية والصدرية وأمراض النوم. أحدثكم اليوم عبر موضوع مهم موجود في قطاع غزة، وهو مرض انقطاع النفس أثناء النوم أو ال OSA Obstructive Sleep Apnea. هذا المرض يمتاز أن المصابين يتم انسداد النفس أو انسداد مجرى التنفس أثناء النوم. عند النوم الإنسان لا يقدر أن يتحكم بالعضلات الحلق، وبالتالي يتم رجوع إلى اللسان ويتم انسداد في هذا المجرى نتيجة لعدم التحكم في هذه العضلات أثناء النوم، يؤدي إلى انسداد النفس وبالتالي نقص في الأكسجين، قد يؤدي إلى شخير، صوت عالي، ويؤدي إلى يعني نوم متقطع أثناء النوم. المريض بينام وبعدين بيصحى، بينام وبعدين بيصحى، نوم متقطع. كان يكون هناك برضو صداع في الصباح الباكر، عدم النشاط بعد النوم، يعني في الصباح الباكر يقوم المريض بأنه يعني لم يتنشط أو لم يأخذ نوم أو فترة كافية من النوم. هذه الأعراض كلها قد تكون بسبب متلازمة انقطاع النفس أثناء النوم. لها عواقب وخيمة من عدم انتظام في ضربات القلب، وأيضا من ارتفاع في ضغط الدم وعدم انتظام ضغط الدم. التشخيص طبعا يتم عبر فحص، يعني جهاز فحص النوم، وبالتالي جهاز يتم وضعه على المريض لمعرفة هل يوجد درجة الانسداد ودرجة نقص الأكسجين أثناء النوم عبر جهاز يسمى فحص النوم. وأيضا يتم برضو العلاج عن طريق جهاز اسمه السيباب، اللي هو جهاز يدفع الأكسجين ويدفع الهواء لبقاء مجرى التنفس مفتوحا أثناء النوم. ويجب يعني المرضى إذا لم يتلقوا العلاج المناسب أو التشخيص في الوقت المناسب سيكون هناك بعض العواقب على صحته. وللتواصل أو المزيد من المعلومات يمكنكم التواصل مع قناة صحتك معنا.